مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله باش نبارطاجي معكم كيكه جديده، حاجه بنينه برشا، اكيد باش تعجبكم. اليوم عندنا الكيكه الرخاميه، مزيج بين الا الشوكولا البيضاء والشوكولا الكحله. دونك حاجه بنينه برشا سهله وزاده في نفس الوقت باش تكون صحيه، خاطر عندنا فيها الجوزه. ما نطولش عليكم برشا ويلا نبدو في الغسات متاعنا. لهنا نشوفوا المكونات: عندي كاسين ونصف فرينة، عندي كاس غير ممتلئ من السكر، عندي 120 جرام ياغورت طبيعي نفس الكمية، دونك هي متاع الياغورت هي نفس متاع الزيت، عندي 3 بيضات، عندي 30 جرام من الجوزة تكون كونكاسية، عندي واحدة سكر فانيلا مع واحدة ليفيغ شيميك، وعندي 80 جرام من الشوكولا البيضاء و80 جرام من الشوكولا الكحل. واول حاجه باش نبدو بها هي باش نبدا نطلعوا في البيض والسكر. دونك لهنا البنات نعملوا البيض متاعنا، نزيدوا عليه السكر ونزيدوا في نفس الوقت السكر الفانيلا. دونك كنا نسيتوا لهنا باش نزيدوا من بعد، دونك نورمالمون نحطوه من توا مع السكر العادي ونبدو نطلعوا في المكونات متاعنا. دونك لهنا اذا كان عندكم الفوي الكتريك كيفي انا، والا غوبو باتيسيي، والا اي خلاط، الخلاط الكهربائي زاد ينجم تخدموا به. ولا زاد اذا كان ما عندكمش تنجموا تعملوا جست معناها تخلطوا بيديكم. لهنا كما قاعدين نشوفوا بعد لا يتضاعف الحجم تاع البيض بالسكر. نبدو نزيدو في الزيت نتاعنا، الزيت البنات نزيدوه على مراحل. دونك كيف ما تشوفوا البنات مش نجو ونصبوا الزيت نتاعنا مره واحده، نو نزيدوه بشويه بشويه، وفي نفس الوقت احنا معناها نحركوا. وتوا باش نزيدو الياغورت متاعنا، دونك ياغورت طبيعي. اذا كانت تحبوا زادة تنجموا تعملوها ياغورت بالفاني. دونك كيف ما قاعدين نشوفوا البنات انا زدتوا لهنا السكر فانيلا، نتوما زيدوه من اول مره. ودونك توا باش نكمل نزيد نخلط شويه حتى نحل الياغورت متاعنا بالبي في وسط الخليط. دونك توا باش نبدو نزيدو في الفرينة. دونك لهنا البنات نردو بالنا الفرينة متاعنا يلزمها ديما تكون مغربلة، وفي نفس الوقت نزيدو بشوية بشوية كما قاعدين تشوفوا. دونك نزيدو في نفس الوقت نحركو، من نزيدوش الفرينة متاعنا الكل في مرة واحدة، خاطر من بعد باش تطيح لنا ديجا البيض وباش تعمل لنا هذوك من الحبيبات اللي ما نحبوهمش من بعد في الكيك. كيف ما تشوفوا دونك هذا القوام اللي يلزم نتحصلوا عليه. دونك لهنا نجو في الاخر نزيدو الا الجوزة متاعنا. دونك كيف ما تعرفوا الناس الكل الجوزة حاجة صحية برشا، فيها برشا منافع سورتو. دونك نبروفيتو في اي ماكلة نجمو ندخلو الجوزة. دونك علاش لا، سورتو في الحاجات كيما الكيك. دونك اي كيك نجمو نطيبو نجمو ندخلو فيها الجوزة راهي، وتعطي مطعم بنين برشا. دونك لهنا من بعد زدت الخميرة متاعنا. دونك ونخلطو المكونات متاعنا الكل بالباهي في بعضهم كما قاعدين تشوفوا. ان شاء الله من بعد البنات باش تلقاو في صندوق الوصف جميع المكونات كما نقولوا بالكيس وبالجرام. لهنا خذيت المول متاعي اللي باش نطيب بيه ودهنته بالبيه بالزبده باش من بعد الكيكه متاعنا تتنحى بسهوله. دوك وسخنت الفرن متاعي على 180 درجه ودخلت الكيكه لمده 30 دقيقه. لهنا دونك باش ناخذ الا الشوكولا متاعي وباش نحاول نذوبها في حمام مائي والا في الميكرووند كيف ما تحبوا. صاي البنات بعد لا تعدت 30 دقيقة على الكيكة متاعنا. صاي حضرت انتوما البنات راه ان نعطيكم التوقيت اللي في الفرن متاعي، وانتوما راهي البنات ديما تخلوا 25 دقيقة وتبدو تتفقدوا في الكيكة متاعكم. دونك لهنا كيف ما تشوفوا البنات شفتوا الا الكيكة متاعي فيسع من ناحيتها من المول، وفي نفس الوقت شفتوها كيفاش طرية. دونك لهنا ناخذوا الا الشوكولا بعد لا ذوبنا ونزيدوها. دونك لهنا عملت الشوكولا اول مره الشوكولا الكحله، من بعد زدت الشوكولا البيضاء لهنا البنات، ومن بعد الشوكولا الكحله خلوا منها شويه باش من توا تزيدوا مره اخرى الا الشوكولا. دونك يلزم شوكولا كحله شوكولا بيضاء ومن بعد شويه شوكولا كحله، خاطر اذا كان جست بتخلوا كيف ما لهنا كما قاعدين تشوفوا راه باش تكون اللون الابيض غالب اكثر
على اللون الأكحل. دونك هذاك علاش من بعد هكا تزيدو شوية شوكولا باش هكا تنجمو تاخدو كي تكون الألوان متناسقة وتعطي منظر مزيان أكثر. هنا كيف ما تشوفوا البنات أنا استعملت إلا الكيردون، هو اللي باش هكا اللي نحرك بيه، هو اللي يعطينا في هكا في اللي فيه مغبغي ولا اللي فيه الرخام كيف ما تشوفوا. لهنا البنات الشكل النهائي، شوفوا معي كيفاش المنظر متاعها مزيان وكيفاش الألوان كلها متناسقة مع بعضها. وكيف ما شفتوا البنات فريمون تزيين ساهل برشا بسيط برشا ولكن يعطينا في الاخر منظر مزيان. دونك ننصحكم تجربوها البنات. كيف ما شفتوها زاد الكيكه متاعنا راي سهله برشا، ما اخذتش منها برشا وقت. ديجا تشوفوا في الفيديو متاعي كيفاش قصيره، خاطر خوشمو الكيكه معنا ما فيهاش برشا تعب، ما فيهاش برشا زاده مكونات، وفي الاخر تعطينا منظر مزيان برشا بنين وفي نفس الوقت صحي. دونك زاد البنات تنجموا تعملوا ذرة في القناة خاطر فيها برشا كيكات من النوع هذا، تكون حاجة بسيطة مكونات اقتصادية وفي نفس الوقت تعطينا حاجة بنينة برشا. دونك البنات وصلت معكم لآخر الفيديو، ان شاء الله ربي يكون عجبكم. زاد البنات ما تنساوش اذا كنتم اول مره تشرفونا في القناه ما تنساوش زاد باش تضغطوا على زر الاشتراك ولايك للفيديو. وتوا ما بقى لي كان باش نقول لكم بسلامة، وان شاء الله في فيديو جديد وفي رسالة جديدة وبسلامة.